سمعت زقني ولا على الخدين يا ابو الزقزق. خلص خلص البضاعه بنوصلها باليومين. مع السلامه. اهلين وسهلين. لك يسعد لي صباحك احلى معلم ابو صبحي بالشام كلها، وإلك عندي خبريه بمليون ليره. لك من يوم يومك يا ابو ما بجيب غير البشاير. هات لنشوف اتحفنا. مستودع مختار احترم. عنجد عم تحكي ولا؟ اي والله يا معلم، والحريق ما خلاله متر خشب واحد. يعني احترق احترق؟ مو بس احترق يا معلم، ولع. يا خسارة، والله ما بتستاهل يا مختار. وين رايحة؟ انت ما رح تبطلي لي اياها هي روحة المقابر كل خميس؟ ما بكفينا المصايب يلي عم توقع فوق راسنا؟ اختي ما بتملي انت؟ لازم كل خميس تحكي معي بنفس السيرة وتعرفي اني بدي روح. خلصنا، مصيبة نزلت وهلا اخوك الحمد لله الحمد لله بخير وسلامة. بدك شيء؟ شو بدي يعني عرقاس؟ بدي سلامتك. الله يسلمك. السلام عليكم يا بي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. إن شاء الله الأمور مرقت على خير. على خير يا بنتي، احترق كل شيء، ضاع المال والرزمال، ما صار في بحيرتنا شيء بنوب. طول بالك يا بي، الله يخلي. شو بدي أعمل هلأ بحياتي يا بنتي؟ شو بدي أعمل بهاليومين البقيانين من عمري؟ حط كرسي وعودة بين ما الله ياخذ امانته. لك مو هلا مصيبة، اخوكي محمول اللي عم يدرس برا كنا عم نعينه على دراسته، هلا ليرة ما عاد فينا نبعث له. وانتو منين بدي اصرف عليكم؟ منين؟ منين كل شيء راح يا بنتي؟ كل شيء راح. بعيد الشر عن قلبك يا بي، ليش هيك عم تحكي؟ الله يخلي لنا اياك ويطول بعمرك ويديم صحتك. حاجتك هي صار لك 40 سنة عم تشتغل، حلك ترتاح. صار لي 40 سنة عم بشتغل يا بنتي، بس المسؤوليات ما خلصت، وانت بتعرفيني إذا قعدت بموت. سلامة قلبك، حاج تحكي هيك عن حالك إلا الله يفرجها. خلص يا بي، روح هلأ أعمل حمام سخن وارتاح، وأنا واصلة ساعة زمان على الجمعية وراجعة. الله معك يا بنتي، الله معك، لا تتأخري. الله يبارك فيك. يلا خاطرك. الله معك، الله يبارك مين هاي لك بنتي؟ هاي سماح مرته لأبو صبحي. ايه. كيفكم يا جماعة؟ أهلين. الحمد لله بخير.
كيفك خالق أم مختار؟ الحمد لله بنشكر الله. إن شاء الله صحتك بخير. الحمد لله. وكيفه مختار؟ الحمد لله على سلامته. الحمد لله اللي مو متأذي. قلي له لأبو صبحي مختار جبل ما بتهده الريح، بس عيب تشمتوا بمصايب الناس لأنه الدنيا دوارة يا سماح. الله يسامحك يا سعاد، لا لي جاية شمتاني ولا أبو صبحي بعتني، كنت جاي شق عليكم عن إذنكم. سماح وين رايحة؟ ما ضيفناك شي. واصلة. أنت كتير قسيتي علي يا سعاد. ولك أمي بضل قلبك طيب أنت ودرويشة، إن شاء الله صدقتيها وزعلتي عليها هلأ. أكيد جوزة بيكون بعتت شمشم الأخبار.